طاقة طاقة. خلص. مشلوع قلبه، مشلوع قلبه. الجول الثالث بس ذكرني امجد منو، بس ذكرني، انصدمت اني. الجول الثالث بس قل لي عليه، بس قل لي عليه بروح عليك. منو منو هو؟ لا تقولوا له ابدعتم. لا والله كلنا الكل ابدعتم، ما تقول ابدعتم. مناف، مناف، اسمه مناف، مناف. مناف، مناف يا لعيب، الدقيقة الأخيرة، مناف يا رب. بطولة خليجية، بصراوية، بغدادية، جنوبية، شرقية، غربية. يونس، ايوه. اسمع اسمع اسمع. طول الملعب، ان شاء الله، ان شاء الله على هذا اللقاء. ستكة، ستكة قال لي تفضل، قلت له أنا الجندي المظلوم. الله يساعد قلبك اليوم. هذا الفوز أهديه لأبويا، صار له 20 يوم من توفى. الله يرحمه برحمته الواسعه. أنا حزنان على أبويا بس أفرح وياكم. ورده ورده. والله قبلت الكاس مال الخليج وانا افتخر انا عراقي، وافتخر انا بالجيش العراقي وبرئاسه الوزراء، واحنا بخدمتكم. زين، انا غيرت عراقي. انت بطل، انت بطل. والله العظيم. انت بطل، انت بطل. والله ابويا من توفى، ابويا من توفى، والله ابويا من توفى، والله واني لا لا بس واني بس اسمع. انا مظلوم والله العظيم، انا مظلوم، احكيها اللي بقلبي. ليش؟ انا قاعد يجارب بسمايه وعندي مشكلة بسمايه، ناس ظلمتني. زين، بس ومو بس هاي، يعني ما اقدر احكي، خاف ازعل ناس، بس انا مظلوم. ان شاء الله تنحل كل وافوض مشاكل. امري الى الله سبحانه أنت وتعالى. طيب، انت وما طيب. اريد انا هاد دمعتي تنزل ان شاء الله فرح. انا بهاء عبد راضي العتابي، اداوم مغاوير الفرقة، واني امر فوجي مقدم ركن فارس الزهيري، وهو اللي علمنا وهو اللي ربانا، وهاي تربيته. الله يوفقك. وهاي تربيته. الله يوفقك. زين. الله يوفقك. واحنا ولد الوطن. وان شاء الله انت طيب، وان شاء الله تنول على نيتك. انا ما اريد بس ان الله شاء يرحم الله والدك. بعوضتكم تدعوا لي 40 واحد اني افك المشكلة مالتي، لان ابويا مات، ابويا مات. ادعوا له يا ولد، ادعي ادعي. مات بحوبته. ابويا علمنا على الطيبة وعلمنا على الحنان وعلمنا على العزوبيه. انا انظلمت وما اقدر احكي قدام الكاميرا لان اكو ناس يزعلون. الله شاهد، والف مبروك لكم وانتم تستاهلون. انا على.